قد أتت مملكة ربنا البدوية تحكم الدنيا بمراد زينبية. قد أتت مملكة ربنا البدوية تحكم الدنيا بمراد زينبية. يوم ينتهي الأمر القديم بدولة دولة بيها الفطر أصحاب السمو على عويز الشويني. دولة بيها الفطر أصحاب السمو واللي يحب حسين لك أقرب أخوه. واللي يحب يلا شباب يلا تبرج نسيتك وتشعر بالزمون. تبرج نسيتك وتشعر بالزمون. تلقى اسمك بيها والمهدي لأبوه. شلون أبوه؟ تلقى اسمك بيها والمهدي لأبوه. وتلقى مسقط راسك من الغاضرية والأنقاب تصير باكر جعفر